كنكملوا المراجعه. دوكا عندنا واحد الاسئله اللي يكونوا دوكا فريكونت ويطيحوا بالبزاف، يعني شائعين ويطيحوا بالبزاف. استغفر الله يا ربي. دوكا راني درت لكم الوضعيه درت لكم عليها في فيديو واحد اخر. دونك نبداو لو شون ليكسيكال اللي هو الحقل الدلالي باللغه العربيه. دوكا زعما انا نقول لك الغابه، باش تقول لي نقول لك الغابه واش تلقى في الغابه، تقول لي حطب، تقول لي عشب، تقول لي اشجار، تقول لي حجاره، تقول لي زعما حيوانات. دونك ما باليش تقول لي زعما مثال اخر فواكه بريه مثلا، فواكه بريه. دونك تقول لي هذا كلشي، هذا الشيء كامل نلقاوه في الغابه. هذا هو لو شون ليكسيكال. زعما نقول لك اعطيني لو شون ليكسيكال تاع لا ريفولوشن، تما راك تهضر على الحقل الدلالي تاع الثوره، زعما المجاهدين، العسكر، الاسلحه، لي بومب، كوا دوطخ، لي مارتير. دونك هادو كلهم داخلين في الثوره. ensuite عندنا لي مو دو لا ميم فامي. شنو هما لي مو دو لا ميم فامي؟ لي مو دو لا ميم فامي هما لي مو اللي كيفاش يجوا، هما لي مو اللي يكون عندهم نفس لو راديكال تاعهم مشترك يكون بيناتهم كامل. برك وشنو يكون عندك واحد لو بريفيكس هنايا وعندك هنا سوفيكس، يكونوا هادو يكونوا مختلفين كل مره. كيفاش؟ باغ اكزومبل دون نقول لك زعما دون اللي هو السن ياك، نقول لك دونتيست، دونتير. دونك من هذا الشكل دونتيست، دونتير، دونتيفريس. دونك راكو تشوفوا باللي الكلمه لو راديكال هو نفسه اللي هو هذا، لكن شنو اللي يتبدل هذا اللي من الاخر، هذا لو سوفيكس ولا لو بريفيكس. ما فهمتوا كيفاش؟ دونك هادو هما اللي يتبدلوا. حاولوا تحوسوا على نفس الكلمات اللي تكون متشابهه، برك تكون يا اما مختلفه من الاخر ولا في البدايه، لكن عندها هذا اللي في النص يكون هو متشابهين. ensuite واش عندي هنايا؟ عندي حاجه خلاف اللي هي لي سبستيتيو ليكسيكو اي لي سبستيتيو غراماتيكو. توجور هاد لا كيسيون سي تعاود بزاف، اللي هي استخرج ان سبستيتيو ليكسيكو واستخرج ان سبستيتيو غراماتيكو. شوفوا لي سبستيتيو غراماتيكو هما لي برونون بيرسونيل، هما لي برونون بوسيسيف et les pronoms démonstratifs. Les pronoms possessifs كيما sont, mon, leur, nous, vous, vous cahier et tout. Donc هنايا nous cahier, vous cahier, mon cahier, son cahier, ma trousse, etc. Donc هادو كامل sont des pronoms possessifs. عندنا les pronoms démonstratifs اللي هما كيما سات، نورمالمون كيما هيدا مانيش غلطه، المهم سات، سي، ce, etc. وعندنا لي برونون بيرسونيل كيما il, elle, nous, vous, il avec un s, elle avec un s. دونك هادو كلهم دي برونون بيرسونيل. عندنا لي سبستيتيو ليكسيكو. لي سبستيتيو ليكسيكو هما سي لي سينونيم اي لي مو دو لا ميم فامي، اللي هما باغ اكزومبل نعطيك زعما لا مير، لا بيل فام، لا ميور. دونك هنا يكونوا في النص هما باش ما يعاودلكش يقعد لك لا مير لو مامون، لا مامون لا مير، نو يبدلك لا فام، لا بيل، لا ميور. فهمتوا كيفاش؟ دونك يبدلها بهذه الطريقه، ولا يمد لي مو دو لا ميم فامي. مي سي اون جينيرال نحيها هذه تاع لي مفردات باش ما تخلط لكمش، مي سي اون جينيرال يمدوا مفردات. فهمتوا؟ دونك يقول لك استخرج لي سبستيتيو ليكسيكو، دي سبستيتيو ليكسيكو زعما عندهم علاقه بهذه الحاجه. لا تحوس على لي سبستيتيو ليكسيكو على المفردات اللي تعود على هذاك الشخص. فهمتوا كيفاش؟ دونك لو بوت تاع لي سبستيتيو ليكسيكو اي غراماتيكو سي بور ايفيتي لا ريبيتيسيون. يعني ما نقعدوش نكرروا. باغ اكزومبل بلاصه ما نقول لا مير لا مير لا مير لا مير، لا فام لا فام لا فام، نقولوا زعما لو نهضروا على في لا فيولونس نقولوا لا فام، الفيكتيم، ال. دونك حنبدلوا. فهمتوا كيفاش نستخدموا دي سبستيتيو ليكسيكو، دي سينونيم اي دي سبستيتيو غراماتيكو كيما ال. دونك فهمتوا كيفاش؟ Donc ensuite on a la proposition subordonnée relative et la proposition subordonnée complétive.
Ensuite, عندنا la proposition subordonnée relative et la proposition subordonnée complétive conjonctive. كل مرة كيف conjonctive كل مرة كيفاش يسموها à savoir. Donc la proposition subordonnée relative ما تغلطوش فيها، هي تكمل الاسم، تعود على الاسم. هذه أول حاجة. كيفاش تلقاو la proposition subordonnée relative؟ شوفوا تحوسوا على كي que ou et dont، ماشي دون هكذا، لا دون دي او ان تي، هذا اللي تحوسوا عليه، او كي اي كو، هادو كي تلقاوهم ماشي جور ديريكتومون تقولوا بلي سوبوردوني ريلاتيف، نو، عاودوا رجعوا للكلمه اللي قبلها، حوسوا على لونتيسيدون اللي هو الاسم، وشوفوا هل قبلها اسم ولا لا. اذا كان قبلها اسم وهذيك الجمله هذيك اللي هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف راهي فيها الكو ولا الكي ولا الاو ولا الطون، وتعود على هذيك الكلمه، يعني عندها علاقه بهذيك الكلمه، ترجع عليها وتكملها، تما تقولوا سوبوردوني ريلاتيف. داكوغ. اي لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف تلقاو غير الكو وتلقاوها تكمل لكم وشنو، تكمل لكم فعل ياتي قبلها. يعني روحوا حسوا على الكو، شوفوا اذا كان فعل قبلها بعدها شوفوا من وراها هذيك اللي تكون كو، حتى وين تنتهي الفكره لازم تكون تعود على هاد لو فيرب، ماشي ما عندها حتى علاقه مع الفيرب، نو، تعاود ترجع على هاد لو فيرب اللي جا قبل الكو، تما باش نقول سوبوردوني كومبليتيف. اللي عندنا يقول لك استخرج ان بروسيدي ارغومونطاتيف. دونك يقول لك بزاف من حالات يقول لك استخرج ان بروسيدي ارغومونطاتيف. لي بروسيدي ارغومونطاتيف اللي هما لا ديفينيسيون، لي زيكزامبل. دونك تقولي هادو من بين العناصر اللي تساعدوا تدل على انك عندك النص حجاجي. لي زيكزامبل، لي لا ديفينيسيون جينيرال، لا ديفينيسيون تجي في البدايه دائما، في المقدمه ولا في بدايه العرض، با بلوس، ما تقدرش تجي في هكذا تدنا للاخر كامل، جو اون جينيرال تجي في البدايه، في البدايه اي تو. وش اللي العنصر اللي يبين لك باللي عندك اون ديفينيسيون، زعما يقول لك زعما لا فيولونس اي، لو راسيزم اي، لا توليرانس اي كذا وكذا. دونك تلقاي هذا تاع لو فيرب اتر ولا كيما هكذا يدلوا على لا ديفينيسيون. وعندكم لي زيكزامبل تاني، زعما عندكم لي زيكزامبل تاني هما من بين لي بروسيدي ارغومونطاتيف. ensuite عندنا لا كوز لا كونسيكونس. بزاف السؤال هذا يتكرر، يسطلك على ان رابور لوجيك، يقول لك وشنو هو هذا لو رابور لوجيك، وبدل هذيك الكلمه بوحده، هذيك الكلمه زعما باسكو بدلها بوحده عندها نفس المعنى ليها، ولا يقول لك دير العكس. هنايا كيقول لك شنو هذا لو رابور لوجيك، انت شوف لو كونيكتور تاعك، ولا شوف هذاك هذيك كيفاش نقولوا هذاك لو باسكو ولا الكوم. شوفوا هادو اذا لقيتو باسكو، بويسكو، كار، كوم، غراسا، ا كوز دو، عرفوا بلي عندكم لا كوز، لو رابور لوجيك تاعكم هو لا كوز. ولا كونسيكونس اذا لقيتو بار كونسيكون سي بوركوا اي دونك، هادو اللي فريمون يكونوا شائعين، عرفوا بلي عندكم لا كونسيكونس. داكوغ. ابري يقول لك بدل هذيك الكلمه بوحدها عندها لو ميم سونس، تسمى زعما هو كانت في الجمله باسكو تبدلها بكوم، زعما كتبدلها بكار، زعما كانت عندك اكوز دو تبدلها غراس ا. داكوغ كيما هكذا لو ميم سونس. مي كيقول لك ونفس الحاجه هنايا، مي كيقول لك العكس، لو سونس العكس تاعها، تسمى انت كنت لو رابور تاعك زعما كنت كونسيكونس كوز، لا تولي كوز كونسيكونس، تسمى تبدل هذاك لو رابور اللي كان منا يمثل لك لا كوز يولي هو في البدايه، وتجيب هذيك لا كونسيكونس تولي هنايا. وطبعا الاخر يتبدل اللي عندك على لا كونسيكونس يتبدل، يولي ملي كنا في لا كوز ولينا دوكا في لا كونسيكونس، نبدلو نديرو كيما نقولوا لو كونترير. تما كي نديرو لو كونترير ثاني حتى هذاك اللي ما نقعدوش نخليو كوم، باسكو كوم تدل على لا كونس ماشي ما تدلش على لا كونسيكونس، والعكس صحيح. كيما هكذا هادو الاسئله بزاف اللي تعاودوا، اي سي بين بارمي لي كاستيون اللي تعاودوا اللي هو لا كونجيغيزون والتحويلات. شوفوا لا كونجيغيزون على حساب لو طون اللي قال لك صرف لي الفعل فيه، عندكم لامبارفي، عندكم لو سوبجيكتيف ولا لو سوبجونكتيف، نو سوبجيكتيف عندكم، ولا قالكم سوبجونكتيف.
دونك سوبجونكتيف ولا لا بارفي ولا لو باسي ولا لو بريزون ولا لو فوتور ولا لو باسي سامبل ولا لو باسي كومبوزي اسافوار لو طون اللي قالكم تصرفوا فيه. لازم تكونوا عندكم درايه بهاد لي طون. اي اوسي في التحويلات زعما يعطيك جمله يقول لك حولها لي باغ ايل، يقول لك حولها لي الال، تسمى هنا لازم دير لاكورد مع الال هذيك مع الفيمينا، ولازم تحرصوا على لو بارتيسيباسيف لو باسي كومبوزي كيفاش يكون ايتو، وقتاش تزيدوا الاو وقتاش ما تزيدوش الاو، وقتاش تزيدوا الاس وقتاش ما تزيدوش الاس. ولا زعما من ايل حتى الال افيك ان اس، ولا الى ايل حتى الايل افيك ان اس. دونك لازم نحرصوا بوكو بليس في التحويلات هذه على لو فيمينا اي لو سينغولير اي لو بلوريال اي لو ماسكولين، يعني لو جور اي لو نومبر، يعني النوع والعدد. وهذه هي اون جينيرال. لاي خطا قولوا لي في التعليقات، وما تنسوش تتابعوا صفحه الانستغرام تلقاوها في تلقاو لو لين، نحاول نخليه لكم في لا ديسكريبسيون. والى الملتقى ان شاء الله.